اقسم لك بالله العلي العظيم، ملي زدت حتى ل 88 والله ما عرفت طاجين. كنا نطيبوا، ولكن نطيبوا في البرقاوات، عندنا matériel نطيبوا فيه، ولكن هاد الثقافة نتاع الطاجين، البراد، البراد حنا ما كناش نعرفوه، البراد تاع اتاي، la théière هذيك اللي تاع اللي جاي هكا وسمين وين تحل من الفوق. ايوا، هذاك ماشي ثقافتنا. انا كي كبرت، ملي كبرت، ماما وبويا وجدي وجداتي، كنت نروح صغير عند جدي وجداتي، كنا نعرفوا البرقاوات، يدير لك بريق تاع حليب، تاع قهوه، الزبده. قهوه، حليب، oui. voilà، قهوه، حليب، الزبده، confiture. اللي كان عنده شوية دراهم واللي كان mercantile يروح يشري الملفاي، ولكن هذه تاع اتاي وفنا ودوك.